المغاربة اللي في فرنسا، خصوصا اللي في باري. ها هي عاوتاني هاد لالاهم لينا نعسات، ضربها حمار الليل، فاقت قالت لك اسيدي غادي دير واحد المعرض ديال القفطان والتكشيطه المغربيه، ومثل العادة غادي ينسبوه عليهم هما على اساس انه لباس تقليدي جزائري. فالجمعيات الله يجازيكم بخير، المسؤولين، الناس اللي في باري تكلفوا لينا بهاد لالاهم لينا. اختي واش ما كتعياوش؟ واش ما مليتوش؟ واش ما طلع لكمش هاد الشيء في الراس؟ وراه وحق الله العظيم الا حمضتو وزدتو فيه، ياك عندكم داك السروال تاع علي بابا تفننوا فيه، زيدوا عليه لمسات. حنا القفطان والتكشيطه نفس الموضوع ولكن ماشي نفس الشخصية اللي عملت نداء فيديو السابق. تحياتي للمغربيات الحرات الاصيلات. فعلينا الا partage وكمال على الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. كاين المواضيع ركوب الموجه وكاين مواضيع ماشي ركوب الموجه. خصك تهضر يعني بالتمغربي ديالك، بالدفاع ديالك على الحاجة اللي عتادى ما عنده واحد جار السوء. حنا ما كنلبسوش تكاشط حنا الرجال، ولكن شي حاجة مغربية، يعني هذيك حاجة مغربية من التراث المغربي خصني ندافع عليه، او على الاقل نعمل به اشهار، نداء، تحركوا معنا. هي الصراحة هذه الحركة خصها تعمل الصحافة من طرف الوزارة اللي مكلفة بهذا الشيء والجمعيات وكذا وكذا اللي كيديو الصرف تحت الدف. اما حنا كنتخلصوا من المشاهدات من المواطنين المغاربة الاحرار اللي كيتفرجوا فينا، داك البركة اللي كتجينا في الادسنس اللي يرجعوا الناس كيعايرونا بها. حقيقة المرة هي في الواقع لو وريتك يعني الريسيتات الشهر ديالي والله ما تخلصت لك الماء والضوء والويفي، والله لا خلصاتو لك. خلينا بلا ما ندخلوا في التحديات باش ما يضحكوش علينا جوارينا، وريكم الريسيتات الشهر شحال كتجي. تحياتي لكم مغاربة العالم. كندخل الفيسبوك او اليوتيوب او بعض حسابات على التيك توك، كبس كبس، partager partager، وهما ماشي اصلا كتحس به هو كيهضر اي راكب على الموجه، ماشي حيت هو المغربي كيدافع على داك الموضوع اولا باغي ي partager داك الموضوع، كتجبروها صافي راكب على الموجه ودايز وصافي داكشي اللي كاين. حتى التعاليق ما يتفاعلش معاهم ويجاوب الناس، فهمتي؟ واكلين شاربين كسيين، الله يعاونهم الله يسهل عليهم. غير هو كيقول واحد المثل، الخبز كتعطى اللي ما عنده سنان، ولكن هذا المثل ما كنستعملوش في اي حاجة. تحياتي لكم مغاربة العالم، وتحية طيبة من قلب الجالية، ولا ننسى تحية مليونيه للام المغربية. بالنسبة للمغاربة اللي في فرنسا ما تدخلوش راسكم في المشاكل. نداء، هذا نداء يعني وطني حر مغربي ابا عن جد، ما بغينا لكش المشاكل، شي ضيع وقتك نهارك الخدمة. الجالية المغربية بفرنسا تما راه خدامه على راسها، ما خدامش بالسرقة، المواقن والذهوبات ويضربوا البنكات ويخدموا بائعات هوا، لا، شرفاء كيجيبوها بعرق كتافهم، يعني ما يضيعش ديك النهار ديالو على وقفه باش يدافع على تراث بلادو. هي تضحيات، ولكن ما كنظنش، انا ما كنظنش. علاش؟ المغاربة تما خدامين، ماشي عايشين بيليكي كما كيقولوا بيليكي، فهمتي؟ الجزائريين يقدروا يعملوها. علاش؟ كتعطى لهم الاموال، كاين قنصليات كيمشيو موظفين اشباح كي ما كاين تيراشراش. علاش هذوك الوقفات الدائمة للبوليزاريو في اسبانيا فرنسا؟ علاش هذوك يخرجوا حبا في بوليزاريو؟ هذوك كيتخلصوا. عندنا فيديوهات باقنا شاركنا، كيتخلصوا من اجل داك الشيء. ماشي شغل هو ديك قضية بوليزاريو، كيقول لك انا ما خرجت جزائري وشنو عيطوني هاد بوليزاريو، ولكن كيتخلص باش يوقف يهز لافتة بوليخاريو على أراضي أجنبية، أراضي أوروبية، ويوقف احتجاج لمدة 3 ساعات اللي مرخصة لهم الدولة ويرجع بحاله. كاين كوار متقاعدين كيمشيو معاهم، ماشي تا عرب، ماشي تا صحراوة، ماشي تا جزائريين، متقاعدين ما كيهضروش حتى بالعربية، هز اللافتة وماشيين. هي لا قلتي صندوق الكبرانات داعم لهاد الأبواق، هي. اما المغرب حنا كنشوفوا مغاربة كيضحيو على هادشي هذا، واللي مسؤول الوزير واللي اللي عليه هو يتحرك، يحرك الاعلام ويوقف وقفه رجل واحد، والو. شكون اللي كتجبر؟ كتجبر ال youtubers مغاربة اللي كيتقاتلوا هنايا بلا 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 بلا، كيعملوا اشهار واحد الحاجة على الله يا ربي الحبيب تحرك الدولة، ولكن حتى واحد ما كيتحرك. حقيقة المرة هذه هي الحقيقة اللي ما تعجبش بزاف ديال الناس. مغاربة العالم بفرنسا، الجالية المغربية تما راه ما عايشينش بخنشله، عايشين بعرق كتاف وما يضيعش نهارو باش يمشي يعمل شي حاجة ماشي هذه، اولا نداء الجمعية اولا كذا. هادوك الصرف تحت الدف كاع ما كنعرفوهم، شخصيات موظفين اشباح نقدر نسميهم انا، كيتخلصوا على واحد المنصب على واحد اولا من طرف شي جمعية ويقضيو الاغراض ديالهم ويبنيو المستقبل ديالهم، الاولاد ديالهم، الاحفاد ديالهم. ولكن مغاربة العالم اللي كيضحيو بالدم ديالهم والهضره وكذا، ويهضر صوت وصوره. هما فينا، هما ما مسوقينش، كيضرب على جيبو مستقبل ولادو، ماشي شغلو في داك الشيء. تحياتي لكم مغاربة العالم، جبنا لكم خنشله، لا صافي موضوع حماض حماض، لا القضية ديالنا لا حماض. تحياتي مغاربة العالم، اعطينا خنشله ها العماريه، ايه سير هكا، ايه هي العالمية ديالنا، ايه ديالنا، ولكن هما من حقهم يركبوا على العماريه. علاش ما عجبتكش ولا؟ من حقهم يركبوا على العماريه وعلى موسيقى المغربية. نو تكلم يا المعلم، والله العظيم interdit interdit ندوزو الموسيقى. سير لاله عروسه سير، هاي داك تطح لي مع راسك الدينارات الكبرانات كتشيروا، الدولارات، الدينارات ما تاكل معاهم، لا لا الدولارات دولار. الناس مجهولين الهوية، تمناو الهوية المغربية يتفطحوا مع راسهم. الناس عندهم الدينار يهضروا معاك صوت وصوره وبالسنطيحه ديالنا اللي شافوها فيها النص، ومن حقهم حيت الدولة ديالهم كتدعمهم على هادشي. ما كاين حتى رش صندوق قصر مراديه، بصحتك ركب على العماريه، سير على الله. دخلنا الحاج، لا لا هادو الناس متقين الله، متقين الله. انا الحاج موديل هذا عالمي، هذا فيه بياسات خلال اللي لحقت عليهم. شوفي madame les détails في la capuche، هذا toujours طرز رباطي. شوفي لي هنا في les manches، احكي لي على الطرز الرباطي شحال شباب، toujours بال quatre fils الخدمة. بكري وين كنتو؟ كي كنا نروحو نشرو القفطان من المارشيات ويقول لك هذا المنصوريه تاع المغرب بالتكشيطه، القفطان ديال المغرب جاي من المغرب وحر. وين كنتو؟ ولا غير هادو 3 سنين بلد لكم التاريخ تبدل. اختي التاريخ يشهد عن نفسه، il a pas besoin de toi، il a pas besoin de toi. حنا كي كنا نروحو نشريو العروسة باش تتصدر به يقول لها كاين ديال المغرب جاي حر، وكاين ال local، وكاين هادي انت وين كنتي؟ علاه ما غيرتيش التاريخ بكري؟ علاه دوكا بان لك هادو 3 سنين كي تكرفست الحالة بغيتي تبدلي التاريخ اللي في عمره قرون؟ شكون انتي كاع؟ انت شكون سامع بيك باش تغيري حياة الشعب كامل؟ Mais t'es malade ou quoi ma sœur؟ Mais vous êtes sérieuse؟ الاخت الجزائرية تتكلم بلسان الحق، ولكن هذا لسان الحق كيجي معانا. ولكن في الصراحة على هادشي اللي كنشوفو عاين باين خنشله على المباشر. شوفوا السوتيان كيبان، والله حتى كيبان عاين باين. والدعم من قصر المراديه لهاد الشفارين قمارين. ايوا والمسؤول اللي خصو يهضر فين هو؟ نينيا مومو مثلا. انا نعطيكم دليل، اخت مغربية الحرة، الاخت المغربية الحرة هذه بسبب المشاكل مع الجزائر دخلت مع سقرازات الشفرازات، دخلت معها contact، وقع لها مشكل، جيشت عليها الذباب الجزائري باش يضربوا la page ديالها. ديما مسكينه خارجه فيديو كتشكى، شنو السبب؟ ضربوا لها الفيديو. شنو فيه الفيديو؟ فيه والو، ها كتهضر، ما كتجيب لا مقاطع لا صور لا والو، عامله عليها. ها علاش؟ قاصده في جهة ضراها. هاي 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 هذيك سقرازات، هذيك دبراتها. هاد الاخت المغربية الحرة، هاد المغربية الحرة اللي مسميه القناة ديالها المغربية الحرة، السيدة الحرة عفوا، جيشت اقسم بالله. انا كنتواصل مع السيدة، ما كاين لا كذوب لا حتى شي حاجة، دخلوا سولوها. جيشت ذباب الكتروني الجزائري. علاش؟ حيت قاصده في الجهة اللي فيها الحبوبه. اييه نعم الخوت، وبالدليل دايما مسكينه خارجه كتبكي وكتشكي، ماشي كتبكي خارجه كتشكي، دايما الفيديوهات ديالها مضروبين، مع العلم اللي كيضربوا الاف المشاهدات والمصروف صحيح، مع العلم السيدة ما كتخلص ما والو ما هذا المحتوى. صح، ما مشاهدات. انا كما قلت لكم بحال المثل، الخبز كتعطى اللي ما عنده سنان، ما فهمتي، ماشي بالمقلوب، اقسم بالله ماشي من المقلوب. تحياتي لكم مغاربة العالم، سمحوا لنا لا visage الوجه ديالنا كنهضروا بطريقة متعصبه لاسباب ما المهم كاين شي مواضيع ما تقدرش تزوق، قال لك زوق تبيع، ولكن الانسان خصو يهضر بصراحة. هذه هي الصراحة. تحياتي لكم، والله ينصرنا على الاعداء ديالنا، ونعولوا عليكم نتوما خوتي المغاربة اللي كتشاهدونا يوميا، تبارطاجيو معنا وتشاركوا هذه الفيديوهات هذه مع اقارب ديالكم، وبكم نتوما حنا كاينين، اعتراف مني، بلا بكم نتوما ما نكونوش حنا ما كاينش دعم عند الدولة. على شنو كتعمل باش شنو كتدافع، شنو كيقول لك الدولة عندها الصحافة ديالها. اذا الكلام في المنطق، الا نضنا حنا عملنا هاشتاغ على شي حاجة، اذا ديك الحاجة راها. كاينه شي حاجة تقاصت من بلادنا هضرنا عليها، لكن اعلام الدولة اللي ممول مع عند الدولة ما هضرش عليها. حنا ك youtubeurs مغاربة ناشطين على مواقع التواصل الاجتماعي بالغيره ديالنا كنهضروا، ماشي اي فيديو تهضر بالغيره. كاين اغلبية الفيديوهات ناشطين ضاحكين مدوزين مواضيع الساعة، ولكن كاين شي فيديوهات بحال هادو خصنا نبارطاجيو ونهضروا بحرقه. السلام عليكم ونشوفكم حلقة مقبله ان شاء الله. كان معكم كلاش شمالي.